يا هلا والله بالشباب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. نسيت اسوي المقدمة، فهسه رجعت سويت مقدمة، دائما انسى. شلونكم شباب؟ شخباركم؟ صباح الخير وجمعة مباركة على الجميع. وهاي هنا بسوق الغزل طلعني، جبنا فخات يعني سوقت غراض نريدهن، وجبت فخات 4 زوجين، وجبت دود قبابة عدل للبلابل. وهاي بعد قدامكم التصوير، والاسعار كلش يعني رخيصة وزينة. قلت خلنا اصور هيك يعني بس الخبطة قبل ما اشتغل. صارت هسه هاي الخبطة سويته، بس قاعد تنترس. راح اسد ابدا من هناك كلهن، يعني اصفيها تصفية حلوة اسويها ان شاء الله. سقف ذن الايام راح اسويه. ايش راح اسوي هسه؟ اعوف السقف، اضرب هاي لايلون ان شاء الله. هسه راح اجيب لها ان شاء الله، هسه راح اجيب لها، اضرب هاي لايلون هاي كلها، واضرب هذا همين الباب اضربه لايلون، هي همين اضربه وياه، لان هو بعد السقف بعدي ما مسوي. ولما اسوي السقف اشوف افتح لي الفتحه، لو عوفوا لي هو من السقف، افتح لي من انا هاي مربع اسوي لهن، هاي مربع، شوفوا هاي مربع اسوي اللي جاي. انا مو شنو، بالليل اسدهي وبالنهار افتحه على مود هوى، لان حارة وهاي يتداور بالمحميه. افتحها من هذا فاتحة من الصبح، المغرب اسدها، سوي يعني تنفتح وتنسد. اكبسها من هنا وابقى ترفع هيجي، ولما اريد انزلها تنزل هيجي واعوفها. هاي اسدها كلها لايلون. والسقف بعدين، السقف هو يعني قليل ما يحتاج هواي، چينك هو من هنا تبدي، بس لو احط لها من الاخير احسن. ابديها تشينكوات، بدي يعني من هناك، هاي شوفوها منه وصلهن كلها يعني تشينكو سوى هاي وخرها. ما ادري والله، خلنا نشوف هسه، يعني بعدنا ما نفكر بش اسوي السقف. سنترس السطل، خلنا اكمل الحايط وارجع لكم. ووصلت لهاي المرحلة، خلصت الخبطة، بعد ما اقدر اشتغل لان ايدي كلها مكلتكل، جفوف ما هني عفتي. هاي يعني هاي انتهت كلها، انتهت، بعد ماكو ولا فتحة من هنا، وهاي من هنا اللي جاي بعد ولا اكو فتحة. قول اللي جاي، لان هاي بعد عندي شوية بيشغل. اللي جاي هاي انتهت همين كلها من عدا السقف. السقف راح يجي بعد لايلون انتم تعرفون، وتشينكوات فوق، يعني فوق التشينكوات لايلون على مود احسن. انا مخاف اذا اكو فتحة يما يطبني يما هو بعدين يشققت قامت تحرق. عادي ما هن تشوفوا شو اسوي، قلت خليني اشتغل. فانات نزله، وصلت هسه اللي جاي هذا الدنقي، بعد عندي بس هاي سهلة، باكر باي وقت اسويها ان شاء الله. هسه ذن طيورنا تجدد، تاج عراق وخشنات ما شاء الله، وعندنا ذن 3. هاي فنجس وراه هنا، انا عبالي صارت 6 ما شفت هذا، عبالي همين بالكاميرا مو ما باوعت هيك عليه، صباحته باوع شايف فنجس، اقول من اجى السادس. هسه ذن 3 وذن 2، ان شاء الله نشوف خيرهن. هسه اللي هسه ما بين يعني عندي يا هذا راح يطب لي هذا، يعني ماكو كورفن لو قرا ما شاء الله. طيور يعني حلوة ومرتبة، الكاميرا ظالمتهن، بس ذيك مالتنا شوية تعبانة بالأخير. كيف يعني مهلسة وهاي وكتلين هالطيور، هسه شوية تترتب. لأن فناجس اليوم مو رحت اسوق غزل، لقيت جامبو، جيت اخذهن، بس قلت خلنا اجيب فخات احسن. جبت فخاتي. عفت الجامبو الفناجس. ان شاء الله هاي الجمعة يمكن راح اجيب فناجس جامبو، اجيب لي زوجين. هاي زوجين ويا ذنة، وبعد ولا اجيب فناجس ولا فخاتي، اغير. بس بعد ما مستقرت يعني، ما ناجس اللي هسه كلشي ماكو من وراها. يبنا نعيش ما يعرفن يفلشني. حطيت لي انا، شوف جمع عش، 1 2، ذاك الثالث الاخضر، هذا الرابع، هذا الرابع، شوفوا ابي البلوكي ذاك الاخضر، وهذا مال طيور الحب. بنينا هنا قلت عوفن، هسه عافنا راح بغير مكان. هو يالي يبني هناني هذا الفحل ويني؟ وين راح؟ مهلسي رقبته مهلسي. هسه شوف وين قاعدة، شوف وين قاعدة. شوف وين قاعدة. وين هذه؟ استوى كان هنا. وين راح؟ دورة وارجع لكم. اختفي. يمكن قف بالطاسي. ماكو. اي ذاك بالطاسة الصفرة. هسه اخذ مكان هذه. هو هذا مكاني، شوفوا هذا الفحل هو هذا مكاني. هنا يبني بهاي وجوه هنا كانت هي هاي الطاسة يبني بيها. هسه هذا اخذها، وهذا كل يوم هي بمكان لعب بيه لعب. ولو بقى على هذا الفحل يعني عادي بيضا وهاي، بس هو هذا يكتله ياخذ المكان. هو مهلس قاضي وماكو ما يقعد راحه، بس يتعارك. يعني لو يتوالفن بينات اللي في حلي عادي بيضا، يعني يبقى كل واحد بمكان. شو هذا يبني هنا ما يعجبه راح هناك. بس هنا شوفوا هذا عشك بهذا البيت، هتشوفون ما ادري يا الباني، ما اشوف انا واحد يطب بيه. ميل هاي المحمية، لان بعد الافراخ ماتن قبل ما يبيضن بينات يريدن يبيضن، لان يبنن قاعد عيش. جبت هسه هاي، وجبت خلطة للبلابل وعلف. ان شاء الله راح اقسمها من النص واحط هنا زوج وهنا زوج، اطلع من هاي المحمية احسن. يتعاركن قاعد وهاي بيناتهن، واطلع هذا الفحل وذيك الطيرة، ذيك الطيرة. حتى ما يوضح هذا الموبايل. ذيك العمل الفختية هي هاي الطيرة. واخلي هنا أنا بس الابتر، ذاك الابتر. ربيسة ما يوضح. سوفونا من هاي، خلنا ايه اكملها وارجع لكم. انا ما اقدر اصور لان وحدني، وبعد تدرون انتم بالشغل، ابقى كل ساعة عاوف الشغل واروح اصور اكمل، العفو، اشتغل واكمل واصور لكم، يعني انتم تشوفوه كامل. يلا شباب شوية ونرجع لكم، ابقوا ويانا. كملت من القاطع، سويته بهذا الشكل. هسه بس هذا السيم هيك موقتي، يعني راح احط بعده فوقه لو خشبه، خلنا نشوف شحط. لو هذا الشادر عليه نخل لزاق، احط منه واحد ومنه واحد. بالنسبه للباب هذا منه سويت هالكبري. ما شاء الله يعني زين، مو كلش صغير قد هذه، شويه اصغر من هذه. شوي اصغر من هذا. هذا نشوف هذا منه هيج كبره فرق. هي هذا الفرق. وبالنسبة للعرض لا، هذا عرض، هاي صغير همين، هو يعني اصغر من هذا. هسه راح عندي انا هذا واحد بس شوية اصغره لان الخشب خلصت والله. عندنا طيور طايرات. هذا الباب شوية راح اصغره ويقعد هنا، يعني قصا من يمي. لين خلصت والله خشب بعد ماكو، هاي بقت بس هاي وذيك. ان الطيور طلعتن اذا تخلي شوية يفترن. هذا بلبلي المعش، حطيت البلابل هنا. ان شاء الله راح يطبن للمحمية ياهو ياهو. ان ذن الزوج ام الافراخ، كان لنا هنا ام الافراخ الماتن افراخن، ويطب ذاك الفحل المخلف مالتي ذاك. هذا النزل بالقاع، والطب ذيك طيرتي يم الفنجس، يم هاي الفواكه الاصطناعية. هو يبقى الابتر يمكن احطه بقفص. بس خلنا اكمل اقص السين وارجع الباب. فحل يزوف، كانت الطيرة يمه يزوف عليه. شوفوا طار راح ورا. هاي الأحلى متابعين، انتهى العمل. تعبت والله، انا عبالي بسرعة يكمل الباب. لعب بيا لعب، نبرة ماكو. فتحت مال ذيك الخانة، فتحت حطيت هسه كمل هاي بعد ما عندي ولا شيء، مجرد بس احط مأكليات ومشربيات واهي. نب ما عندي بس مشربية وحدة، هاي طاقة مكسورة واقعة. هسه يراهم وين؟ هذا شوفوا بعينكم، باب اوتوماتيك. هاي الثانية وراح نفتحن وياكم. قبل الاول خلينا نرتب هذه اكنسه واكمل وهاي واحطن بيهن. تانوني بس اطلع المكناسه منه لان ما اقدر يعني الموبايل لان يطلع بلابل يردين يرجعنا هنا. بس اطب اكنسه واطلعن هنا هدهن. يلا شباب تانوني. كملت هاي وحطيت هاي المشربيه مؤقتيه، عادي يصير بيها مي بس مو هواي، يعني نص والباقي النص تفرغه. هسه شوفوا ذبت هي، بس هسه بيها موجود يعني قليل. كنست هسه هاي، خلنا اكنس هاي اكملها. ويراد لنا قفل هنا لان ذن بعد وحشيات. فحلاليف هو بس النتي وحشية تخوف يعني، حتى يراد ما طب ابد ابد ما طب ولا اوصل. هاي التمر هسه بدله نسيت، ذاك جبت لنا كملت حضرت. نجيب العش مالتنا الابيض هذا بالسيم سويته اني من اختراعي، نحطه هنا بالركن وهذا مكاني. شوفوا بعد السيام ذن، هذا واحد وهذا واحد. هسه راح اكمل احطه، نظف هاي، جبت لنا كذا احط لهن ترتيبات ونرجع لكم تانوني. وهاي كملتهن، بس خلنا الم هاي. هسه حطيت المال المي، بقت بس مال الاكل، وهنا احط بعد مال الاكل وحده. يلا شباب تانونا. هو انا فرد مرة كنست السطح كله، مو كله يعني، بس مال القفاصه هاي منا كلها هاي جبتها. هاي شوفوها، بس التراب خنقني حتى بعد ما اقدر اشتم. الم هاي وارجع لكم. كملتها وجبت ذن السافات، قلت احطن يم العيش على مود نثيه تامن. وهنا يراد اسوي له باب يم احطه، يعني شلون هسه راح احط هنا عودي واحط هنا باب صغير صغير هنا، اقوله هنا. هذا شوفوا بجد هذا، اي هذا كامل احطه هيك، اسوي له مربع هنا مال الباب النفس هاي. اقعد هنا على مود يبقى ما اطب جو، لان بعد وحشية متخاف. ابقى منها افتح الباب حتى لو هيك رفع لي فوق هيك شلون ما كان اسوي. اهم شيء امد ايدي، قولوا هيك يلا امد ايدي ابقى احط اكل والمي يمي يعني ناصي قريب. هنا اسوي لي باب ما شاء الله. شوفوا هذا طق جنح، هذا الفحل، هذا هواي نسيته. لما الافراخ نبالي قلوبها هسه احترق فجأة ما ادري ليش. هسه راح ابدلي، عندي قلوبات هواي. هذا الطير كمان هاي الفكرة راح اسويها. تجي خشبة من هناني، شوفوا من هنا تجي، بس ما عندي. لا هي موجودة والله. هاي واطولها شوي. اي هاي بالكابسة كبرها، الكابسة اكبس هاي منه. مو هيك يعني اريد اقوي هاي هو باب، لان ما بعد ما اقدر انا اطب لهن. اقصه شوية واكبسه، ومن هنا تجي بعد مربعه. انا مود شلون الرماده مال الباب ما ادري شو اسمه، يسموه تريشه، قاعدة مال الباب على مود يجي الباب يقعد بيها. ان شاء الله مو هسه بس لان هسه بعد ما اقدر تعبت. انا اشوف اذا عندي هسه خشب كاملة اكمله هسه بس هسه خلنا احط الاليفات هنا لان لعبن بيهن لعب ذني الوحش والاليف المخلف. اطلعنا احطن هنا لان هاي كاملة. المكريه مال هاي اعوفه هنا لان بعد هسه اسوي لي ترتيبات وارجع لكم. هذا كملته وطلعت بس النثيه لان فحل ما قدرت الزمه، مو ما قدرت، هي النثيه جت حطت على دي يعني بسهولة لزمته، هي حطت على صبعي سويت لي هيك لزمته طببته هنا. حطيت هذا الخلطة مال بلابل، العلف، ماي، ذاك العيش، كمل هذا يعني القفص. بقت بذني صدق نسيته، زين تذكرت. خلنا هسه احطن يم العيش هسه وياكم، خلنا احطن وارجع لكم على مود نجهز هذا. همي هو جاهز بس نحط له مال المأكلية هاي جبته، فليته منها حطيت لين هاي الزرق احسن، فليته هاي خلنا احطه هنا بأي مكان يعني منا منا، لو احطه هنا واحط لين اكل، ويراد لي علبة صغيرة احط بيها هذه. شوف اللي من هناك احط بيها علف، لو احطها خبط. هسه شو قاعد تشرب مي هسه ان شاء الله بس كملها ارجع لكم. يلا شباب قوياني. كملت حطيتهن بهذا الشكل، صارت من هناك احسن على مود ما يريدن يشوفني النثي. راح نسيت على الباب عوجته وهذا اريده هسه. يلا اسوي، خلنا نطلع نسميهن بعد الوحشيات، او مالتنا المخلف نسميهن الوحشيات. هذا قفص الاليفات وهذا قفص الوحشيات. احط اجيب الوحشيات اثنيناتهن احطهن هنا كانوا. هاي حطيتهن شوية خايفة انا قلت لكم بسرعة لزمت الاليف كان هنا، اول ما فتحت الباب جاء علي لزمته، والوحشيه لقيته نايمة لافه راسه وضمته جوا جناحه. والاليف هذا مالتنا همين احنا بعد قلنا نسميه وحشي. الوحش المخلف اجى هنا لزمته على كيفي ما شاء الله. شوفوا هاي ما يعني ما اخليه هيك راح اغطيه لان يبقى اني يتعاركن بيناتهن. شوفوا زوفقه ما شاء الله. سمعوا الوحش ذاك الابتر. صراحة غير سمعوا ما شاء الله. كلهن كملن. هاي كمل القفص يعني بعد ما اوصل له، بس هذا خلنا هسه احط له الاكل وجه هذا الاكل هذا خلنا نذبه ولو هو باملاح يعني احتاجه. وها نشتري هسه هنا. كانت بدي ما احط هواي على مود ما ياكلن هسه وابقى احط لهن. حطيت لهن هاي ولو هي قليله بس عادي. نقوم همين عندنا الوحشي راد نحط له، خلنا اجيب له علبة احط وحشي راد همين احط له، مو تنسون. اعرفه شنو هيجي واحد هو خطيه همين راد له خلطه وعلف ما شاء الله. هاي وين احطها؟ خطية جوعان. تعاي تعاي، هاي النثية جتي، عفونا. هاي هذا ابو حتى نسيتي. حتى نسيت اسم ابني. اتذكر ما اقول لكم. هذا الشيطان ابليس راح من بالي. سنبل، ابو سنبل، خطية سنبل مات، حتى ما تهنى باسمه. جتني فكرة يعني حلوة ومرتبة، ليش ما اترس هاي سعف؟ سعف هاي يمنا كوم اترسه، يعني ما اخليه هنا يشوف ان الزوج، ما اخليه يشوف الثاني، يعني هذا الاليفات ما اخليه يشوف الوحشات، والوحشات ما اخليه يشوف الاليفات. اعطوني رايكم شلونه هاي الفكرة. حتى الواجهية، الواجهية هاي يعني اغطيها بس سعف اسويها، والحيطان احط لين هذا اللاصق اللي عليه نخل وزرع الاصطناعي، يعني رتب. اعطوني رايكم يعني بهاي الفكرة، وانا يمكن راح اسويها، لان والله خوش همين الوحشية تأمن بسرعة. هذا ما مصدق قاعد ياكل بالهذا. ميت انت لو عدل، قوم تعال. هسه تجيب لي دود قبابي. هواية اكو بين تحولن يعني هذا الشرانق. هسه يمكن راح تجيب wire، اجر هوندر هنا. بس خلينا نطلع خطية تعبنا، اعلق هاي وارجع لكم. انا حطيته هنا وهذا المي يعني كاملات كلهن، والعش انه قاعد يعني قاعد يبنن بيه، يعني ما ونظيف، هو ما يحتاج فل شيء على مود يرجعني يبنن، على مود يبيضن، هن هسه يبيضن بيه. بس اهم شيء راد ادفيهن، لان الافراخ يمكن ماتن من ورا البرد، يمكن بعد ما ادري والله. بس هاي اهم شيء يعني كملت، نعوفن بعد نطلع. نقفل بالقفل مالتنا السحري. هاي شلون هاي عوفن هيك ذني، لو الباب يعني قوي، بس لازم هم يعني احط له هذا مال الباب قفل. صح انه وخر خطيه يعني قام هاي العش جيت احط لين، بس قلت لا خل اعوفه، هي مال عيش هسه، ولو بالموسم ما نطلع من يمهن، بس هسه يعني حضرت على مود امن على المكان بالموسم، بس احط لهذا للسمانة علف، للسمان وللبلبل. نلم غراضنا يا شباب، اخوياي بس خلنا الم الغراض وارجع لكم. هسه شايل الغراض لميتن، هاي شوفوا هاي بدي الاسنان. ذنة سعف عندي، بس يراد بعد، عندي هنا فوق همية يراد بعد. بس خلنا نطب. ان شاء الله راح اسوي تصفيات. ابليس اطب الشيشه برجلي. هذا اريد اقصه بس الكوسره ما هي، ما ادري وين اختفت. خلنا اجيب قلوب اشده هنا، لو يمكن ما عندي بس اصفر. خلني في هذه، في واحد من ذن ان شاء الله، بس اجيب ابيض لان يمكن بس اصفر انا اتذكر عندي، بس ان شاء الله بس اجيب له البيض قلوبات بيض، احط هنا أنا واحد، واحط من ذيك الصفحه بالبيتونه، وهاي هنا لان هو راح اخذ مال هذا، لان هذا عوفه. خلينا نشوف يمكن اخذ هذا او لا، هذا نطلع هنا الطيور بالليل يعني يفتر. خلينا نجيب القلوب ونرجع ثاني، ولو الفيديو صار طويل ايش نسوي بعد، هو هذا يعني الشغل اللي قاعد اشتغله. هاي لقيت قلوب، خليت مال البيتونه داخلية بس لا يطيق، خليني على كيف على مود ما يطيق، قاعد اجوه. هذا هم ينطاق يعني من وراء الحرارة، هذا يشلع مالته هذا لايلون. هاي شوفوا اللايلون ما هسه طالع على حديده، يعني لو لازم الحديدة كان نتلت. طفي على مود كل شي يصير، راح تصير ظلمة. هذا من هنا ليش ما يشتغل؟ استوى يعني كل شي ما بي. هسه اشوفه وارجع. الهوندر بعد ما ندله. قاعد اشغل، بسم الله. بالدقمة بعد ما تشتغل. قبض قلبي. انت انا خلص يا ابوي يا شباب، شوف الجريمة صايرة هنا. كان شاداني ربك ستر، كان هسه كتلني بمكاني. والله لو ما ربك ستر كان هسه راحت انا بيها. شوف السيارة شلون طالعة، بس يطبقن وتطق الكهرباء. انا جبتيها بوجهي. هسه هو كل شي ما عليه، بس خلينا نلم الغراض لان صارت هوسة. شلون نجيب التيب؟ يلا خلينا نجيب التيب همين. انا اريد انزل اشوف قلوبات اكو جوا ولا لا. كل شي ما عندهن. بلبل مالتنا الوحشة وينه؟ وين راح؟ ذاك نايم. اوك خلنا نطلع نوف اني يرتاح شوية، نرجع نرتب هاي. جيب التيب ولو صار فيديو طويل، بس يعني بس سوي تعديلات اصورها لكم. وهي نسيت اجيب التمر. شوف هسه شي نزلنا خراب. هسه ذكرت الوحشية، ذكرتني لان واقفة يم التمر. تعوفون بعدين اجيب، بس خلنا نطيب هاي على مود هاي الهوسة صفيه. يا ابوي شباب تانونا بس نلم هاي الهوسة ونرجع لكم. هات طيبته وخلنا شكلي، بسم الله. انت ما اشوفه، بسم الله. ماكو دق مهمية. اي هاي سويتها، هذا انا اودي هسه يوصل والله ذبويا هذه نربطوها هذا وارجع لكم. اتذكرت هسه يعني مكانات كومي. شوفوا واحد وانا بعد قال لكم عليه ذا شو كومي حاط ذاك هناك واحد ابو الخشبه طالعه، هذا واحد اثنين، وهذا عفتن له، هذا همين عفتن للفناجس. ذنا راح يصير لنا الفخات بعد. المهم واحد اثنين ثلاثة، يعني عفوا المكانات كله. الفحل هذا المريش يبني هنا عش، بس يعني شو اسوي له؟ شو اسوي له؟ خبلنا والله ذا راح عوفي. لو يبنن لو ما يبنن، خله يبنن هنا هم شي بيضة، خليه يبنن عايف هناني. بس ايش راح اسوي؟ راح اشيل العلاقة يعني ارتبه لهن شوي ترتيبات اسوي لي. هسه راح ارتبه وارجع لكم. شوفوا واحد ولا واحد يبني لهن عش بعد شي يريدن، بس خليه بيضة. هسه حطيتها الخشبة وحطيت شوية عش على مود يشوفه ويرجع، لان بس شلته طاح. شوفوا رتبت هسه شوي، شوف ما شاء الله صار شوية حلو. هاي العلاقة خلنا نحطها ويا هاي العلاقة لين ما تدخل. رتب هاي ونرجع لكم. نظفتها كلها حتى كنستها. هاي المواد مال التعشيش هنا عفتها. هاي مال الاكل خلنا احط لهن دخن موجودة، احط لهن بس احط خلطة للبلابل وعلف بسرعة بسرعة على مود اكمل الفيديو صار طويل. علف وخلطة، وهنا احط لهن المي، احط لهن وارجع لكم. هاي انتهى العمل، كل شي بعد كل شي ما عندي. سويته كله، نظفته، رتبته، قسمت المحمية. الاول فيديو قبالكم واني صور واشتغل. نظفت هاي، نظفت هاي، بعدين الطيور قدامكم. بقى بس هنا بس الابتر المخلف. وهاي وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسونا اللايك والاشتراك على مود نستمر. ودعناكم.